ده المعلم سليم اللي انا جيت معاه من الجنوب. انا خلاص ما بقيتش فاهمك يا معلم. انا كنت واخده خليلي وكنت فاكر ان انا هبقى خليلك، لكن صح انا مش فاهمك. انت اتغيرت قوي يا معلم، ما بقيتش عارف انت بتفكر كيه يا معلم سليم. انا همشي يا معلم، ارحل اعود للجنوب تاني. ربنا يعلم انا بحبك قد ايه، بس خلاص انا تعبت من البلد دي، بلد وعره قوي، مجيتش قادر اتحمل. انت هتوحشني صح، بس حقيقي مش قادر. كان لازم تقول له انك ماشي. ما انا قلت له وقال لي براحتك، وبصراحة هي دي راحتي. هتوحشني يا معلم. لا همشي. الوبا في الطريق يا خليل. هو انت هتتكلم عن الخراب يعني الوبا؟ انت كنت ماشي ولا ايه؟ عيب يا راجل امشي كيه؟ ده انا كنت بدور عليك وماشي بخلقاتي، اصلها بتوحشني.